مياو مياو مياو. وكل عام جديد، كل عام وانتم بخير. Happy Ramadan. Can you say Happy Ramadan? يا حبيباتي انتوا، يا حبيباتي، احلى عالم، bye. وباسم رسول والله بري منهم الامام الحسين، الإمام علي. وبري منهم علي، وبري منهم العباس، وبري منهم حتى الله. هو ومرته طول السنة يتناقرون، هو يقولها من شفتك ما شفت خير، هي تقول له أنا هم من شفتك شنو ما شفت خير. لا هو راضي عنها ولا هي راضية عنه. يا هو اللي يطلع بالتلفزيون أجمل منه تقول له أنا لو محصله هذا، وهو كل ما يشوف وحدة أجمل بالتلفزيون يقول لها هاي المرة خو مو أنتي. وقاضيها سنة كاملة على هالذبة هاي. من يجي شهر رمضان ويصوم تصير مرته ملكة جمال. شيخنا تقربت لمرتي وصار ما أدري شنو حكمي، ومرتي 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 ومرتي، وصار مداعبة واحتكاك، ويداعبك الموت إن شاء الله. أنا ما علاقة أمي بالأمر؟ خبش ما يريد اصبر لا يصير مساك، ولي كان قوة كاظ روحي صار لي يوم كامل. افوش بعد انا كنت ملبلب اموت عليها، احباي اللبلوبة الفوق. شم الريحة، شم الزوري، موش مارح، شم الزوري. ركض ولي شنو مداعبة مو حرام، بس ابوس اشوفه. ولك وخر صاحب مساك، هاي انت شو تسوي؟ يا ابن النعال ليش سمير صيامي كله راح؟ استغفر الله ربي واتوب اليك، استغفر الله استغفر الله. حلاوة، زلابية، بقلاوة، تمر، ها تريد لا. الدجاج أولي. ويلي يا أبي. شو يا عوض مفطور؟ لا مفطر شباب. والله قاعد اتحمس. يعني ما يصير هيك بالحسين. عادي من اشتاق لك فترة وحبك كل سن، يمكن اتعب كم شهر لكن ما راح انتهي. مضرطة. خلي نشوف لوحتها المنال جعفر. منال بنية حبابة وبنية حلوة ورسمت لنا هاي اللوحة الجميلة الحلوة. يا بولي. يا خير يا ولد الخير على هالدقة الجايفة. نهايتها نقمة، يعني يجوز عادي نسمعها بالنهار لو هو ما له قصدك، يعني قصدك حرام لو تفطر؟ اي نعم، لا تفطر. لا هي ما تفطر، الاغاني ما تفطر. إذا شربت قليلا من البيرة فلا شيء عليك، اشرب كأسا واحدة من البيرة ولا إثم عليك. يا جواد الحركات دي غلط. إن الرقص الشرقي عبادة، أوليس العمل عبادة؟ والرقص أوليس من الأعمال المحترمة في مجتمعنا؟ اعتبرني. حتى هاي حتى ماكو واحد شريف والله.